عود الكبريت بولعهم، ما بتنافس مع الصيص، بمتعهم على البيت، بقطعهم بجريهم، منهج حامي. حرموني السكر، حرموني السكر، الجعل سكر. وعليكي وعلى ريحتك المصننة. الجعل سكر، حرموني السكر، حرموني السكر، يا أنا سكر، يا أنا سكر، حرموني السكر. حرموني السكر، سكر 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 سكر، حرموني السكر. حصل مرة خاب ظن امرأة أو بنت بود الجيران ربما أو أي أحد المارين بالشارع في إنه يجي يصلح لها الطبق أو يفتح لها الأنبوبة أو يصلح لها سلك الكهرباء. ما أدري، الناس بيكونوا متشوقين شديد للأشغال زي دي. يا ربي يكون في شنو؟ في هدايا جوا؟ ما علينا، أكتر ناس واحد يكون قاعد مستغرب في مان الله، يشوف له مقطع تاني يستغرب زيادة، بدل يكون استغراب واحد يبقوا ثلاثة أربعة خمسة وماشي العدد في زيادة. محظوظين ناس الركشات وبتاعين اللبن والكهربجية. ليه؟ زي ما قال البو شلتوا حال ناس اللبن وشلتوا حال ناس الركشات وما خليتوا زول، مودينا إلى وين ما عارفين. وصلنا أيام معدودة من ضربة الزلزال، يجي يطلع ميتين السودان ده لأنه في عوالق خربت صورتنا على السوشيال ميديا عامة. قوم من النوم وبيلقى كومو بتاع اللبن بالصباح بترزق على اتجاهين، في البيت وفي الشارع. وبتاع الركشة بيلقاه من اتنين، بتاع المشوار وصمت الخشم والكهرب. كان صميتي خشمك انت وسكتي احسن من كلامك اللي بتقولي فيه ده، خجل لا حيا لا ده قلة ادب، كلام فاضي. استغفر الله. والكهربجي ده دايما محظوظ بيلقاه من كل حتة. يلا افهموها براك. يومي طالع علينا واحدة مطلوبة جديدة، لا عندها والي ولا زول بيقول لها عينك في راسك، تتكلم على راحتها وتقول اللي عايزاه ولا حياة لمن ينادي. يا جماعة حاولوا وصلوا لنا المقطع ده أكبر كمية بتاعت لايكات. كيفك ماشي وين؟ دوس لايك. شكرا بالنون. بجريهم، منهج حامي في وصلت المحلة دي، اشترك الآن يا مكنة.